وراح اسوي معاكم نوعين spring roll، بالربيان وبالخضار. اول شيء البصل ونحمس، راح اضيف جزر. شوفوا شلون الجزر، شلون مقصصينه بالسكين، ونحمس شوية فلفل ملون هني، ويصير ما تحطون. راح اضيف الربيان، شوفوا قصصته وسلقته سلقة. الحين نحط هني الملفوف شوي، والثاني نضيف soya sauce، شوية من ال sweet chili. حشوتنا خالصة، بس ننطر شوي تنشف واحلى spring roll. ربيان ينشف الماي. الحين راح نحشي. اخر شيء، شفتوا هذا النودلز؟ نقعته بالماي وضفت شوية عليهم، وهذه العجينة شوفوها. خلوا حشوتكم، شوفوا هذا النودلز تكون حلوة وراهية، وكلكم تعرفون تلفون كذي، ويصير تقلون ويصير بالفرن، واحلى spring roll شغل ايدكم. مع اجمل لقطه، وهذا اول شيء شوفوا الصلصات ايش حلوها بالمواعين الحلوه، وهذا ال spring roll حمرته بالفرن، ما قلينا، مسحة زيت زيتون، اللي بالربيان واللي بالخضار، شيء يعني مقرمشه وش زينها، مسحة زيت زيتون وبالفرن.